اهلا وسهلا بيكم في ساندوتش وحاجه ساقعه. النهارده هنعمل ساندوتش هوت دوج بكريمه صوص الباربيكيو. هنطلع فاصل ونرجع نشوف مكونات الساندوتش. مكونات الساندوتش: هوت دوج مسلوق، بصل متشوح في زيت، كريمه، مستردة، زبده، وهنستعمل شويه توم مفروم، وطبعا صوص الباربيكيو. نجيب الاول الزبده، نحط معاها البصل على طول، رشه ملح وفلفل، وبعد كده نحط كريمه، شويه توم، معلقه مستردة، والباربيكيو. نحط الهوت دوج، كده الساندوتش جاهز. ساندوتش هوت دوج بصوص او بكريمه الصوص الباربيكيو. هنطلع فاصل ونرجع نعمل العصير. النهارده هنعمل ميلك شيك الموز والشوكولاته. المكونات: موز، شوكولاته قابله للدهن، لبن، وبودره كريمه خفق، وهنستعمل شويه قهوه سريعه الذوبان، وشويه شوكولاته مبشوره. نجيب الموز، شوكولاته، كريمة خفق، نحط شوية من قهوة سريعة الذوبان، وشوية من الشوكولاتة المبشورة، لبن، كده ميلك شيك جاهز. ميلك شيك شوكولاته وموز، ساندوتش حاجه ساقعه.